انا حابب اخد صاحبي تنصحني بشنو السلام عليكم. نزلت ستوري على انستا احكوا لي مشاكلكم وانا بحل عليكم. فاهم كيف؟ تعالوا نشوفوا مشاكل المتابعين يا جماعه. اول مشكله معانا مشكلتي اني كنت مرتبطه مع ولد في الانستا وما تميت شهر طوالي خلينا بعض وانا لسه متعلقه وليه وما قادر انساه. زي ما قال نادر الخضر انساك انت بتتنسي. هي سنه الحياه كده. بعدين هو ولد من الانستا انت منتظره منه شنو؟ هو ما راجل. عرفتي؟ عندي محبوبه وفي رضيه هديه بتخاف الله بس عايز اعرسها بس العمر ما بيسمح. اول حاجه دي انت ما حتعرسها اساسا. عرفتي؟ حيود عمها حي مغترب ايا كان حي يخطفها منك وانت في النهايه زي ما بقول يعني حتمشي وتغني شنو سامع زغاريد في الفريق. الاغاني دي كوي بحبها واهلها رافضين. انت بتشبه سلاح في النينجا يا باشا. بتشبه سلاح في النينجا. داير يرضى لك كيف؟ طبيعي جدا انه يرفضوا. فاهم؟ ما عندي مشكله يا اخو. حاط الله انا بحبك. انا بحبك بس محتواك ما شاء الله حلو شديد. حبيبي انا يا غالي تسلم كثير على الكلام الجميل. تعجز الكلمات عن الوصف يا جماعه خاصه لما تعلق لي تعليقات كده. مشكلتي انك ما قاعد تنزل فيديوهات بس باذن الله تعالى من يوم الليله حننزل مقطع كل شهر. هل صحيح ان صاحب المقوله المال لا يصنع السعاده زي المفلس؟ اكيد طبعا. منطق كويس. تعالوا منطق. الليلة إذا كان إنسان عنده قروش هو عارف تماما إنه المال بيعمل شنو فما حيقول الكلمة دي. فبالتالي هو إنسان مفلس ما عنده حاجة عمل قال كده عشان يراضي نفسه. فاهم؟ عشان يراضي نفسه يراضي الناس اللي حوالينه أكتر من كده. اتشاكلت مع الإكس ورجعت لي أمس قالت لي في طريقة أبيت أرد لها. أنت رأيك شنو؟ وديني رسالة لها. أول حاجة يا باشا داير أقول لك حاجة. الشاعر قال يقسو الحبيبان قدر الحب بينهما حتى لتحسبن أن بين العاشقين دما ثم يعودان إلى خمر معتقة من الحب تنفي الشك والتهم. ده زمن حب يا ده زمن. عرفتوا؟ اول حاجه ما في حاجه اسمها حب صادق. كونوا واضحين. رجع لكس ورجع لكس اللي قبليه واللي قبليه واللي قبليه واللي جاي برضه شنو يستلموا يا باشا. هي سنة الحياة بقت كده. فاهم؟ مشكلتي بحب محتواك والمشكلة ان انا ما بحبك. انا حابب اخد صاحبي تنصحني بشنو؟ والله نصيحتي انك تمشي لاخوها كويس ويديك لله ما اكتر من كده لان انت انسان ما راجل اساسا.